يلا. شوفوا سكت، لا تسهال عليا لا تقيد مقال، كثر غير الظلم والهبال والشلة ما يتقال، وكلام الحق نقولوا بلا مال، غير سمعوني يا رجال، يا العرف الحرام من الحلال، يا العرف الوطا من الجبال، سمعوني وفهموني نقول هذا المثال، علاش بيدت المال تبعوني نساو رجال، انا نقول حرام هما يقولوا حلال، يا بنادم فكر كون على بال، تهم الكلمة ما يهمش المال، وخاص كلمة رجال، مالي ما عندهم كلمة وشحال، هكذا الدنيا أحوال وحالي وصل الحال، يا لقى بالطريق وطلب من الجبال، كاين الشميل كاين الرجال، وكل من شافتو العين تقال، شافت العيشة في الظلام والخيال، وفين مشاو الناس العقال، علاش الضرب والدم راه سال، شافت العودة ولدت البغال، وفين من هو خيال، ولا كل شي غرو المال، ما بقينا نعرفو حرام من حلال، ما بقينا نعرفو نساء من رجال، حاشا واش يكون كل شي بحال بحال، وانت تافات الحال عاد جاي كتسول كتسال، كنت انا جوال عرفت وطا عرفت جبال، عرفت شميت عرفت رجال، وضيافتي كل نهار في محال، ما متبوع ما نتسال، على الله عوال، وهذه الدنيا احوال، وانت يا قلب شحال غلط شحال، شحال منهم شميت حاسبهم رجال، شحال من واحد عايش في القهرة ويقول عندي المال، معتمد على الحرام وزايد يقول حلال، دنيا أحوال كل وحال، وكل يصرف أفعاله، كي الفقير كي اللي بماله بحال بحال، غير شوف اسكت لا تسالوا عليا لا تقيد مقال، وكلام الحق يتقال نقولوا بلا مال، غير سمعوني يا رجال. زين، نقول القصيدة الثانية ديك اللي قلت لي من بعد. بغيت نقول لي شت وخفت من الوقت يحنت، شت واحد على باله واحد مشمت، واحد مقهور وواحد مخنت، واحد على جنب الريحة وواحد مرت، واش تمكن لي يا ناس نحكي لي شت ولا نخبي، خوف ماش من البشر من ربي، باغي نحكي باغي نشكي راه همي بكي، ثاني وانا سافر في قلبي، شت فيناها من جيه شعلت من جيه، ما كاين غير شعل وزيد بيه، الباطل ما رد قدي ولا حد يطفيه، شت عاد توجوه ونظرة الوجوه، الباطل شجعتوه والحق ما قلتوه، مول المال صدقتوه والمسكين كذبتوه، مول المال صبقتوه والمسكين عطلتوه، عاد توجوه ونظرة الوجوه، الباطل شجعتوه والحق ما قلتوه، مول المال صدقتوه والمسكين كذبتوه، بظلمكم يا ناس فرقتوا الخو على خوه، وفرقتوا الدر على ابوه، وواعر عليكم الحق باش تقولوه، عاد توجوه ونظرة الوجوه، بغيكم اللي شتو عليا قولوه، ما نسمحش ليكم الحق إلا خالفتوه. قول لي القصيدة اللي قلتي لي ديال الشعبي. تا في الحب ما عندي زهر، واللي حبيتها بنات ليا على الغدر، قدات حاجتها مني ورماتني في البحر، داني عباقي العمر، واليوم هانا في السوق الحب مضر، مهرس محان جبر، اجداني نحم ولاد جوج ماطر، سكوترة حمرا وهار اللي خضر، تردف هي اللي بغات ليها الخاطر، مردفة صاحبي عبد القادر وطالع على البحر، طلع 10 من الخمر وتماك ناوية تسكر، وصل انا بلا ما نهضر، تقول لي سير بحالك الصافي قد حضر، قلت اشنو الفرق ما بيني وبين عبد القادر، قالت هو سخين وانت شاطر، وانا مالي قاعد تخسر، خسرت معاه في الحب واليوم هنا في الفقر، حبيته وما عندي زهر، وعلى حبها ما نصبر، ومازال ليا متلاقي لا بقى العمر، واليوم هاي قبالت عيني في البحر، باغا تنتحر ما بين موج وصخر، ضاربة راسها بالحجر ودمها يقطر، يا اللي عنده شي حبيب تهلا فيه ويديرو في الظهر، قبل تحب يا إنسان فكر، راه الحب طول السنين ماشي عام ولا شهر، تاف الحب ما عندي زهر، واللي بغيته قدات حاجته مني ورماتني في البحر. دير القصيدة أخرى اللي قلتي ديال شفت فيا أنا نشوف. شافت فيا عنص الشوف وقالت لي سيفيني من دابا راه انت معروف، قالتها بلا حشمة بلا خوف وما قدر الظروف، طماعة وكتبغي كثرات المصروف، شافت فيا عنص الشوف شوفت الحولي في الخروف، وقالت لي سيفيني من دابا راه انت معروف، وركبات مع مول المصروف ومشات مع مول المصروف، وصبحت انا معيوف غير من بعيد تنشوف، إلا نهضر كاينة ظروف ولا نسكت هذيك من آمرة الخوف. شافت فيا عن الشوف وقالت لي c'est fini، من دابا راه انت معروف. مول المصروف حباتو قلبي كرهاتو، على طول درع على حاتو، وقالت c'est fini، من دابا كل يعيش حياته. شحال قلتي عندك من قصيدة؟ عندي 160. 160 قصيدة. منها 72 قلتي. هموم وكمالت 160 هادشي ديال الحب ديال الراية الشعبية. وشنو كطلب يعني؟ شنو الطلب ديالك يعني؟ بغيتي واش تألف ديوان ولا بغيتي يعرفوا الناس القصائد تغنى ولا شنو؟ بغيت القصائد تغنى ويسمعها كاع المغرب ولا خارج المغرب، وبغيت هذا الشيء نبان راني فنان. كما قلت انا فنان، ويمتى صوتي يبان ويعود في كل مكان، في قلوب بعاد وجيران، واش نقول كلامي ولا مازان. بغيت صوتي يبان يسمعوا سيدي محمد ومولاي الحسن وزيد مازان. شكون فينا يا ناس في ديك العافية الشاعلة تقدي بلا دخان، وشكون فينا يحيي ذكريات الغيوان. يا ناس انا فنان، وفي طريقي لا تشعلوا النيران، وفي وجهي لا تسدوا بيبان. حلوا المكان نكونوا خاوة نكونوا جيران، والخين يبان. بركة يا ناس من شريب الكيسان وذبيح الخرفان وشعيل النيران. راحنا خاوة راحنا جيران، انا فنان واش نقول كلامي ولا مازال. تبارك الله عليك. هذه تقضي بلا ما نقول لهم.